اليوم ميمتي باش تودكم بوصفة راس العلوش. قولوا لنا انتم منين تعملوه بنفس طريقتنا ولا بالحق؟ توا شوفوا معايا المنظر، شوفوا معايا البنة. شكون كان كيفي ما ياكلش راس العلوش على خاطر فيه الدود؟ احنا المرة هذه راس العلوش شوطناه على الزحافة، غسلته ميمتي بالباهي وهزته الجزار باش قصو. اول نحينا له سك الدود، ما حبيتش نوريها لكم. بونا في تعليق المخ شنوش نطيبوا بيه. وبعد ما نظفنا له ودنه وخنافره حطيناه يطيب في الكوكوت ساعة مع الكليل والزعتر. باش نحضروا له فاح وملح كليل زعتر وكركم، زدناهم الفاح التونسية الكروية والتابل، بيع الحرورية الفلفل الهروس فلفل اكحل فلفل احمر، قلتوا كل شيء مع زيت الزيتونه. هذه طريقتنا، اكتبوا لنا انتم طريقتكم كيفاش تفوحوه راس العلوش. حطوا راس العلوش بعد ما فوحناها على اوراق الزبدة وراق الالومنيوم، نزيدوه البصل والثوم. تنساوش كان عجبكم محتواي اني وميمتي تعملونا follow. هو اهم حاجة نقبوه بالباهي، نحطوه يفور على الكسكاس لمدة ساعة اخرى. اني هنا نسيت الكليل حطيته من برا. تنساوش تكملوا الفيديو للاخر على خاطر في الاخر شنو نوريكم اجواء التنظيف اني وميمتي والجو اللي عملناه. شكون كيفي يا جماعة؟ شنو يحب في الراس؟ يحب partie العين. partie العين شنو فيها؟ فيها اللحمة الهبره البنينه على الاخر. بسم الله. صدقوني يا جماعة حاجة عالمية. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. شنو اخر تعمل بالراس؟ تعمل معاه كسكسي بالبسباس هيك حار ومحرحر من يديات ميمتي، حاجة بنينه على الاخر. اكتبوا لنا في التعليق كان تحبوا نهبطوا لكم الوصفة. ميمتي اكثر حاجة ما تلعبش معاها هي التنظيف، عندها وسواس بالتنظيف وتحب تنظف كل شيء وحدها، surtout الراس. قولولنا الكرعين شنو تحبوا نطيبوا بيهم المرة الجاية، ومهما تعمل تلقى التعليق السلبية على الفيديو. حمام وفي حمام مقرونة. طور الراس نتاع العلوش نتاعنا قاعدين نعملوا له في حمام، في تنظيفه، في دوش، قاعد شايخ طياب يطيب له. قالت لك ميمتي الطياب يطيب له تو. اتفرجوا على ال live نتاع تشوشيت الراس، هبطناه في الفيسبوك في صفحتنا وصفات ميمتي. تبعونا على صفحتنا وصفات ميمتي في الفيسبوك، كل نهار نقدموا في live غادي ونوريكم في كل شيء في live غادي ما شاء الله. انا ولا يشرق قالت لك ميمتي المعلم ما شاء الله. طيب باهي. الله ضحكتني بنتي. الساقين نتاعو توا. طب شنو نفكر له؟ وليو. ما شاء الله. هاي سي عصام، شوفوا لنا سي عصام قصلنا في الراس. عاش نعمل لكم راس مصلي ان شاء الله. حبيت نقص واني الراس، حسيت روحي باش نفسدو، اجيت نجري يا عصام يقص لي الراس، قص لي الراس. احسن ززار.